عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. اول حاجه بغيت نشكركم بزاف على تواصلكم الدائم معايا من خلال تعاليقكم الزوينه واللي كتفرحني وتشجيعكم ودعمكم ليا. ان شاء الله كيف كتعرفوا عيد الاضحى على الابواب، مبروك عواشركم، ينعاد عليكم بالصحه والسلامه ويلقاكم في احسن الاحوال نتوما وعائلتكم. كيف كتعرفوا نهار العيد كنستهلكوا كميه كبيره من الكبده واللحم، ماشي بحال العاده ديالنا. هادشي علاش بغيت نتقاسم معكم اليوم واحد الوصفه معتمده عندي من سنين. انا دائما نهار العيد كنفيق شويه بكري باش كنوجد شلاضه فيها خضر متنوعه وكثيره كتساعدنا على هضم الكميه ديال اللحم اللي كنتناولوها نهار العيد، وكتخلي الغداء ديالنا يكون اكثر متوازن. ما نطولش عليكم، نشوفوا جميع المقادير والطريقه اللي غنحتاجو باش نحضروا هاد الشلاضه. بالنسبه للخضر اللي كتبان لكم هنا، قطعتها طريفات صغار ورشيتها بمليحه وبخرتها باش منين نبغي نشحرها تجيني لذيذه. غنحتاجو هنايا نص كيلو ديال اللوبيا كيف كتشوفوا معايا، قطعتها طريفات صغار. وغنحتاج كذلك جوج خيزويات حتى هما قطعتهم طريفات صغار، والبروكولي حسب الذوق ديالكم، كل واحد على حسب العائله شحال عنده الافراد ديال العائله. وغنحتاج هنا 3 البيضات، من الاحسن يكونوا بيضين حتى هما قطعتهم طريفات صغار، وكاس عنبه ديال الجلبانه. وغنحتاج هنايا عندي 3 الحبات ديال القوق، غنسلقهم ونحيد لهم هاد الشعيرات، نقسمهم ونحيد لهم هاد الشعيرات، كل قوقه قسمتها على 4. وهنايا عندي ابلي، خديت باكيه ديال نص كيلو وسلقتها حتى هي بالماء والملحه. كيف كتعرفوا ابلي راه دغيا كيتسلق، كيوجد معنا بالزربه، وانتم غتشوفوا الباكي شحال فيه الوقت اللي غيحتاج باش يتسلق. وغنحتاج كذلك هنايا عندي لي شويه وحده صغيره قطعتها اون جوليان هكا كيف كتشوفوا رقيقه وطويله. غنحتاج تفاحه حتى اللقيته هذا نقطعها باش ما تاكسدش ليا وتكحل. ونحتاج 2 معالق كبار ديال العنب يابس حتى هو غسلته مزيان وقطعته طريفات، و2 معالق كبار ديال الكركاع قطعتهم. وغنحتاجو حك واحد ديال الطون الزيت، وهنايا حك ديال المايس حك غير صغير. وبالنسبه لاسيزونمون او الصلصه اللي غنخلطوا بها هاد الشلاضه، غنحتاجوا فيها مايونيز، موطارد، عصير 2 حامضات كبار، وجبن ابيض بديل فيلادلفيا في ميزون. غنخلي لكم ان شاء الله الرابط ديالو في صندوق الوصف. صدقوني الا جربتوا هذا الجبن ما غتبقاوش تستغناو عليه، كيجي لذيذ وخفيف بزاف واكيد اقتصادي. ندوزو دابا نشحروا الخضيره اللي ديجا بخرنا وتسقطرات. غناخذ مقله، من الاحسن ما تكونش تلصق. غندير معلقه كبيره ديال الزيت نباتيه و2 معالق كبار ديال الزيت بلديه. علاش انا درت زيت نباتيه؟ باش ما تحقرقليش الزيت البلديه. وغنضيف لها معلقه صغيره ديال لا موطارد، ومعلقه صغيره ديال الثومه بودره، وشويه د الملح حسب الذوق، من الاحسن ما تكثروش. ديجا حنايا مبخرين اللوبيا بالملحه، وكي كتعرفوا الخضر اللي كيكون اللون ديالها اخضر كتكون فيها املاح معدنيه زايده، يعني من الاحسن ضيفوا الملحه غير شويه. وغنضيفوا لها راس المعلقه ديال الكمون غير شويه لحقاش كيمرر. وغنضيف كذلك معلقه صغيره القزبر يابس كيلذذها بواحد الشكل كبير، والهريسه حسب الذوق. غنضيف دابا اللوبيا ونحاول نشحرها على نار متوسطه باش تنشف ليا وتجيني مزيانه. وقبل ما نطفي عليها البوطه غنضيف لها معلقه صغيره د عصير الحامض، ونفس العطريه ونفس الطريقه غنشحر الخيزو والبروكولي. وبالنسبه للبطاطا غتشوفوا معايا غنشحرها بعطريه شويه مغايره على الخضر اللي شحرت من قبل. في مقله غندير معلقه كبيره زيت نباتيه و2 معالق كبار ديال الزيت بلديه، ملح حسب الذوق، شويه ديال الابزار، ونص معلقه صغيره ديال القزبر يابس، نص معلقه صغيره ديال البصله مجففه، وشويه ديال الهريسه حسب الذوق. غنضيف دابا بطاطا نشحرها على نار متوسطه. وإلا لاحظتوا معايا ما ضفتش الخضر كلها القزبر ومعدنوس،
بغيت لويناتها يبقاو يبانوا ليا على طبيعتهم. وواحد النصيحه هنا، منين تبخروا بطاطا خليوها تبقى قابطه راسها، ماشي طيب وتفوت القياس ديالها، باش منين تبغيو تشحروها ما تعذبكمش. وقبل ما نطفيه ليها غنضيف لها معلقه صغيره ديال عصير الحامض. ندوزو دابا نوجدو ابلي اللي سلقناه وخليناه تسقطر مزيان وبرد. نضيفو له مايس، جلبانه مسلوقه، والطون طبعا كنحيدو منه الزيت ديالو. وبالنسبه للصلصه اللي غنسم بها هاد الشليضه، في زليفه غنخلط 3 المعالق كبار ديال الجبن الابيض اللي قلت لكم في ميزون فيلادلفيا، شحال ما ضفتو منه كيجي لذيذ، ومعلقه كبيره د المايونيز، شويه د الملح حسب الذوق، وطريقه قد البزار، ومعلقه كبيره د عصير الحامض. ومن بعد غنضيف هاد الصلصه الابلي وخلطته مزيان. خديت اطار التقديم دهنته بالزيت نباتيه باش من بعد نحيدو بسهوله، وصافي غنزل فيه الشليضه ديالي. شوفوا معايا هاد اللوينات كيجيو كيشهيو. ونحاولوا نبسطوا الوجه مزيان وندخلوها للثلاجه تبقى تبرد مزيان حتى لوقت التقديم. كيف شفتوا معايا حتى الخضيره اللي شحرت خليتها تبرد بالحق غير برا ماشي في الثلاجه. نشوفوا دابا واحد الشليضه بليشو ماشي غير كتجي لذيذه وخفيفه، كتجي روعه. جربوها وغادي تفهمون. غناخذوا ليشو نضيفوا له التفاح مقطع اللي عصرت عليه شويه د الحامض باش يبقى محافظ على اللون ديالو، ونضيف له كذلك الزبيب مقطع. على فكره الحلاوه والحموضه كيتواتاو بزاف وكيجيو زوينين في هاد لاصالات. وشويه د الملحه غنضيف ليه بزار راس معلقه، وجوج معالق صغار د زيت نباتيه اي معلقه كبيره، وجوج معالق كبار بومبي ديال الجبن بديل فيلادلفيا. وغنخلط كل شيء مزيان ونخلي القرقاع حتى للتالي حتى نبغي نقدمها ان شاء الله باش يبقى ليا مقرمش. بالنسبه للتزيين انا غنزينها بديسيكار ديال المخ الكذاب اللي غنحتاجو فيه 4 ديال البيضات، و4 ديال الفرماجات، فرماج مثلث، وحك ديال الطون، 2 ضريسات ديال الثومه، مطيشه د الحك، والملحه والكمون والسوداني والقزبر يابس، وها بيان سور الورقه ديال البسطيله. وغنزينو كذلك بوريقات ديال الخس و3 البيضات، وهاد الوريقات ديال لي زونديف، وخياره وحده، وطوماط سيريز، وهاد الفرماج مربع 2 قطع، ولا دان فيمي عندي 3 ديال القطع هنا. نشوفوا دابا الطريقه باش غنقادوا الحشوه ديال لي سيغار اللي كنعيطوا لها المخ الكذاب. في مقله ما كتلصقش غندير معلقه كبيره زيت نباتيه، و2 معالق كبار زيت بلديه، و2 ضريسات ديال الثومه محكوكين، وشويه د الملحه. حاولوا ما تكتروش اولا ما تضيفوهاش كاع بمره، لحقاش غتضيفوا من بعد الفرماج مالح والطون حتى هو مالح. وغنضيف نص معلقه ديال عطريه د الحوت، وراس معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال التحميره حلوه، ومعلقه صغيره د القزبر يابس، ومعلقه كبيره مطيشه د الحك. وغنشعل عليهم البوطه وغنخلطهم مزيان حتى ينسجموا ليا والفرماج يذوب مزيان. عاد غنضيف ليهم البيض بيضه ببيضه، ونحرك بالزربه البيض، ما نخليش حتى يطيب بزاف، يبقى مازال شويه خضر ماشي تيقبط راسو. ونضيف له الطون بعد ما سقطرته من الزيت، ونحركهم مزيان، ونقص البوطه نخليها غير مهيله حتى ينشف ليا الخليط ديالي والحشوه ديالي تقاد ونطفيها. واخر حاجه غنضيف قبل ما نطفي البوطه القزبر ومعدنوس ومعلقه صغيره ديال عصير الحامض. هنا انا خليت الحشوه ديالي حتى بردات تماما، وغنشكلها ديسيكا. وانتم الا بغيتو تشكلوها بريوات اللي بغيتو. انا كنستعمل هنايا الورقه ديال البخار، غنخلي لكم ان شاء الله الرابط ديالها في صندوق الوصف. وغنبقى نطوي لي سيغار ديالي حتى نكمل الكميه اللي عندي كلها ديال الورقه، ومن بعد غندخلهم الفران. انا ما غنقليهمش، غنديرهم غير في الفران ونخليهم حتى يتحمروا مزيان. بعد ما وجدت العناصر كلها غندوزو دابا نشوفوا
جميع المرحله ديال التزيين واللي كتبقى جد مهمه. غنتقاسم معكم الفكره ديالي. انا ما عنديش سيبور كبير اللي كيبانوا فيه الطبقات، خديت غير تفصيل هكا كبير، درت في الوسط ديالو زلافه وحطيت فوق منها هذا البلاطو الدائري اللي درت فيه ابلي، وفوق من ابلي الوسط ديالو درت زليفه واللي غنعمر ان شاء الله غتشوفوا معايا بلي كاع ديال المخ الكذاب. خديت الخص فرشته في التبصيل الكبير كله، وخديت الخياره قطعتها دي رونديل رقاق، وباش كنثبتها على ابلي من الجناب كنضيف شويه ديال هذيك الصلصه اللي بالجبن وهذا وكنثبته. هنا وصلنا لاخر الفيديو. شوفوا معايا الشلاضه اليوم كيفاش جات الشكل ديالها راقي وكتجي الالوان ديالها زوينه وزاهيه. انا زينتها هنا بلي كوردون، درت فيهم لا شاركوتري وطوماط سوريز والفرomage. وهنايا البيض قسمته على جوج، خديت الصفر معكتو الفورشيت، زدت عليه الجبن فيلادلفيا وشويه د الملح وشويه د الابزار وشويه ديال لا موطارد وعمرت البيض تاع البيض. وشوفوا معايا لي سيغارد المخ الكذاب كيفاش جاو، كيجيو مقرمشين وزوينين ولذاذ بزاف. وهنايا نزلت الخيزو اللي شحرت وحده حتى اللوبيا. وهاد الشليضه ديال لي شو زينتها بالقرقاع مقطع، كتجي حتى هي خفيفه ولذيذه بزاف. والبروكولي عمرت دوك لي زونديف، دوك الوريقات ديال البسباس اللي كيكونوا طوال، عمرتهم بالبروكولي اللي شحرت، هما كيجيو المطق ديالهم غزال. وهاد البطيطه حتى هي كتجي لذيذه بزاف. وشوفوا معايا هنايا القوق، انايا حيد دوك الشعيرات، عمرت البليصه ديالهم بالجبن فيلادلفيا، حكيت معاه شويه ديال الكورنيشون وشويه د لا موطارد والملح والبزار. وكي كتعرفوا راه القوق كيتواتى المذاق ديالو بزاف مع الحموضه. كيف قلت لكم اول الفيديو كنفيق بكري نهار العيد باش كنقاد هاد الشلاضه. واش في نظركم كتستاهل نفيق على ودها بكري او لا؟ نتوما اللي غتحكموا. نتمنى الوصفه د اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ودعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاجيو ما بين الاهل والاصحاب باش تعم الفائده. نخليكم على خير والى فيديو قادم ان شاء الله، وعيد مبارك سعيد.